Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al-Mufid en mathématiques de la première année du cycle secondaire collégial. Donc aujourd'hui, nous avons la première leçon de manuel ADA concernant l'enchaînement d'opérations sur les nombres entiers et décimaux. إذن عندنا العملية على الأعداد الصحيحة والعشرية. Donc غادي نبداو في لاباج 10. في هاد لاباج عندنا un QCM. Donc la question c'est choisir la bonne réponse. Choisir la bonne réponse. Pour chaque question, cochez la bonne réponse et justifiez votre réponse ou bien justifiez votre choix. إذن هنايا من خلال هاد لا كيسيون كيبان بان عندنا جواب واحد اللي صحيح. علاش؟ لان قالوا لينا لا بون ريبونس. لا اذا لا اكيد غادي يكون جواب واحد اللي صحيح، ما غاديش يكونوا عده اجوبه. هذه بريمير دي شوز. دونك عندنا لا بريمير كيسيون لا فالور دو لا كاز اورانج اي. دونك هاد لا كاز هادي شنو هي لا فالور نتاعها؟ دونك عندنا 5 on va ajouter 3. إلا زدنا 3 على 5 بيان سور غتعطينا 8. دونك 3 زائد 5 8. 3 plus 5 est égal à 8. 8 multiplié par 4 كتعطينا 32. دونك شكون هي لا بون ريبونس؟ بيان سور هذه هي لا بون ريبونس. دونك حنا درنا لا جوستيفيكاسيون واختارينا لا بون ريبونس. ما جبناش الجواب عشوائيا. هنا ما كنختاروش عشوائيا، لا بد اننا سي دي مات. هذا الرياضيات كيبغي لا ديمونستراسيون. منين جبنا الحاجه دائما في الرياضيات ديال السنه السابعه والثامنه والتاسعه الى اخره، الاولى اعدادي حتى البكالوريا، خصنا دائما لا ديمونستراسيون، البرهان علاش هذه وعلاش الاخرى. دونك لا دوزيام كيسيون لا الاقتراح الثاني لو برودوي دي فاكتور. دونك هنايا لو برودوي هو الجداء، لي فاكتور هما العوامل 42 و 13 اي. يعني فاش كنتكلموا على لو برودوي هو الجداء ديال لي فاكتور العوامل. اذا هنا لابد خصنا نستحضروا لا ملتيبليكاسيون. دونك شكون في هادو؟ هنا هادو نو سون با دي فاكتور. هذا سني با ان برودوي. دونك هادي سي اون اديسيون، هادي سي اون ديفيزيون لان عندنا القسمه. هنا لو برودوي ديال 42 و 13 هو هذا. دونك سي سا لا بون ريبونس. لا كيسيون سويفونت 2,7 plus 1,3 multiplié par 7,3 moins 2,3 est égal. هنا غادي نستعملوا ورقه مستقله ونحاولوا نحسبوا باش نلقاو لو ريزولتا. اذا هنا عندنا 2,7 plus 1,3 multiplié par 7,3 moins 2,3. إذا لابد خصنا نحسبوا ما يوجد entre parenthèses avant de faire la multiplication. إذا هنا الأولوية ما يوجد بين القوسين. ما خصناش نحسبوا شي حاجة بلا ما يوجد بين القوسين. إذا 2.7 زائد 1.3 كتعطينا 4. وعندنا 7,3 moins 2,3 كتعطينا 5. إذا 4 fois 5 est égal à 20. واش عندنا النتيجة 20؟ bien sûr كاينة. Donc c'est ça la bonne réponse. La question suivante. Le calcul حساب 19 moins 7 ديزيني. إذا 19 ناقص 7 تشير إلى la somme de 19 et 7. واش هادي؟ هاد لوبيراسيون هاد لو كالكول هذا واش سي اون سوم ولا سي ان برودوي ولا سي اون ديفيرونس؟ بيان سور سي اون ديفيرونس لان هناك فرق. لو كان عندنا برودوي غتكون جداء، تكون علامه الضرب. لو كان السوم غتكون عندنا بلس، ولكن بما ان عندنا لو موان سي اون ديفيرونس. دابا هذا الكي سي ام كيعطينا دي مو كلي، دي ان فوكابولير كوريسبون ا هاد لي زوبيراسيون اللي غادي نشوفو في هاد الدرس هذا. Donc, on a 23 sur 4 peut aussi s'écrire. إذن هاد 3 sur
24 أو 23 سور 4 يمكننا نكتبوها. واش يمكننا نكتبوها 5,75؟ واش يمكننا نكتبوها 23 فوا 4؟ واش يمكننا نكتبوها 23 ديفيزي بار 4؟ دونك هنايا عندنا هادي سي لي ريزولتا. إلا قسمنا 23 سور 4 كتعطينا 5,75. ولكن هما قالوا لنا بو سيكريير، يعني يمكننا نكتبوها بطريقة مختلفة. إذا الطريقة الأخرى اللي نقدروا نكتبوها هي هادي. إذا لأن هاد لا ديفيزيون سي لا ميم شوز كو هاد الخط هذاك يعني لا ديفيزيون وهذاك يعني لا ديفيزيون، يعني هذه قسمة وهذه قسمة. إذا بالنسبة ليا هذه هي لا بون ريبونس. لا ديرنيير كيسيون، جي 16 درهم، عندي 16 درهم دون مون بورت موني. إذا عندي في الحصالة ديالي اللي كنجمع فيها الفلوس عندي 16 درهم. جاشيت 5 ستيل، غادي نشري 5 ديال لي ستيلو ا 1,5 درهم اولا 1,50 درهم شاكا، يعني كل ستيلو كيسوى الثمن ديالو 1.5 ديال الدرهم. شحال غادي يبقى ليا؟ il me reste. اذا هنا غنديرو اون اوبيراسيون بيان سور، وهنا بدينا كندخلو في الدرس ديالنا اللي هو يتعلق بلي زوبيراسيون. دونك هنا عندنا 16 درهم اللي هو ما يوجد لدي من الاموال. غادي نقص منها 5 فوا 1,50 اولا 1,5. اذا هنا غادي ندير العمليه الحسابيه. عندي 16 هنا. مناش غنسبق؟ بيان سور غنسبق من لا ملتيبليكاسيون. هذا هو الموضوع ديالنا في هذا الدرس هذا. مناش غنسبق؟ واش نسبق من هذه ولا نسبق من هذه؟ بيان سور الاسبقيه عند الضرب. اذا خصني نضرب بعدا 5 في 1.5، نشوف شحال غتعطيني، عاد ننتقل لا ديفيرونس، عاد ندير لا ديفيرونس. اذا 16 5 الا ضربتها في 5 غتعطيني 25، نحتفظ بجوج. 5 في 1 5، اذا 7.5 ولا 7.50. الا درنا لا ديفيرونس، اذا هنا كيمكن نديروا العمليه بالكالكولاتريس اولا نديروها عموديه. 16 غادي نقص منها 7.5. إذا 10 ناقص 5 5، نزل واحد. 16 ناقص 8 8. إذا النتيجة هي 8.5. إذا هذه هي النتيجة، لأن هذا الصفر هذا كيمكن نحذفوه كيمكن نخليوه. في الرياضيات سي لا ميم شوز. دونك اون باس على لا باج سويفونت. دونك اليوم عندنا لا باج 10 et لا باج 11. دونك غادي نشتغلوا على لي زاكتيفيتي ومن بعد غادي ننتقلوا مباشرة لي زيكزيرسيس. دونك عندنا لاكتيفيتي نيميرو 1 لونشينمون دوبيراسيون. دونك هنايا في هاد لاكتيفيتي هادي غادي نجاوبوا على لي كيسيون باش نتعرفوا على لونشينمون دوبيراسيون. دونك لا بارتي ا بور كالكولي ليكسبرسيون. اذا في الرياضيات هذه سميتها اون اكسبرسيون. في الرياضيات سي اون اكسبرسيون. مناش كتكون ليكسبرسيون؟ كتكون من الاعداد والعمليات اللي هي الاربعه اللي كنعرفوها، اللي هي الزائد والناقص والطرح اكسيتيرا. اذا هاد ليكسبرسيون ا رضا اي حمزه اون تيكري سوسي. اذا دابا جاوب هنا رضا وجاوب هنا حمزه، ومن خلال هاد لي ريبونس نتاعهم اذا رضا لقى واش لقاو نفس الجواب؟ لا. اذا هنايا رضا لقى 2130 بينما حمزه لقى 310. اذا هنا غادي نشوفوا اون ريبوندون او كيسيون، غادي نجاوبوا على لي كيسيون، غادي نشوفوا شكون فيهم اللي كان عنده الجواب صحيح وشكون فيهم اللي كان عنده الجواب خطا وفين كان الخطا. ومن خلال الخطا ديال هاد التلاميذ هادو اللي خطا فيهم غادي نستافدوا من الخطا نتاعو وغادي نستخرجوا القاعده. اذا غنمشيو لا بروميير كيسيون ا. اذا ا quelle opération Reda a-t-il effectué en premier? Est-elle juste? إذا غنمشيو عند رضا. إذا رضا فاش انتقل من هنا لهنا، من هنا لهنا، شنو هي العملية اللي دار الأولى؟ واش رضا دار عملية الجمع هادي أولا دار عملية الضرب الأولى؟ مناش سبق؟ إذا رضا سبق من عملية الجمع. علاش؟ لأن بطبيعة الحال هنا كنشوفوا بأن رضا جمع 280 مع 4 عطاتو 284.
إذا جوابا على السؤال دونك لا رضا مناش سبق، إذا من لاصوم، إذا سبق من لاصوم. اسكي لي جوست، واش لاصوم اللي دار رضا جوست؟ بيان سور سي جوست، لأن 280 زائد 4 كتعطينا 284. إذا من هاد المرحلة لهاد المرحلة دونك رضا عنده الصح، إذا إلي جوست. لاصوم اللي دار صحيحة رضا، ولكن واش الطريق اللي غادي فيه رضا صحيح؟ هادشي اللي غادي نكتشفوه. دونك لا بوتي بي. دونك غادي ندوزو لا كيسيون بي. كيل اوبيراسيون رضا اتيل افيكتوي اون سكون؟ اذا هنايا شنو هي العمليه اللي دار رضا في المرحله الثانيه؟ اذا هادي اون بروميي، هادي اون سكون. اون سكون يعني دوزيامون. دونك شنو دار من بعد؟ دار لا ملتيبليكاسيون. اذا شنو دار لا ملتيبليكاسيون، ضرب هاد العدد في هاد العدد. اذا لوبيراسيون اللي دار هي لا ملتيبليكاسيون. اسكي لي جوست؟ هنا غادي نحاولوا نضربوا 284 في 7.5 ونشوفوا واش العمليه الي جوست. دونك الي جوست سي جوست. الا استعملنا الكالكولاتريس وضربنا هذه في هذه ولا بلا كالكولاتريس غادي نلقاو 2130. دونك دابا غندوزو لا كيسيون سي. كيل اوبيراسيون حمزه اتيل ou bien a-t-il effectué en premier est-elle juste؟ إذا دابا غنمشيو لحمزة. شنو حمزة دار؟ واش حمزة سبق من العملية ديال الجمع ولا العملية ديال الضرب؟ واش هو فضل لا ملتيبليكاسيون لا الصوم؟ إذا هنايا غادي نشوفو بأن حمزة ضرب 4 في 7.5 33. إذا في لو بروميي اون بروميي ليو دونك حمزة. إذا هنا جوابنا على السؤال سي. دونك رضا حمزة il a effectué la multiplication. إذا سبق من la multiplication. Est-ce qu'elle est juste? Bien sûr c'est juste. إذا حمزة في العملية صحيح، ضرب 4 في 7.5 كتعطيه، لأن 7.5 بجوج كتعطيه 15، 15 بجوج كتعطيه 30. La question suivante. Quelle opération حمزة a-t-il effectué en second؟ شنو دار العملية الموالية؟ دونك دار الجمع 280 إلا جمعنا مع 30 كتعطينا 310. إذا جوابنا على لا كيسيون دي. دونك شنو دار؟ لا صوم والعملية حتى ديالو جوست. العملية اللي دار لوبيراسيون كي لا إفيكتوي حمزة إلي جوست. دابا غنشوفو لا كيسيون سويفونت. Pourquoi ces deux élèves n'ont pas trouvé le même résultat؟ وهنا بديت القصيد. علاش ما لقاوش نفس النتيجة؟ إذا لاحظوا هنايا هذا لقى 310 وهذا لقى 2130. ماذا يعني هذا؟ هذا كيعني أن في هاد ليكسبريسيون هذا ماشي نفس الطريق تبعو وما لقاوش نفس النتيجة. إذا واحد فيهم خطأ. دونك هنايا خصنا، علاش هذا التمرين في غاية الأهمية ولا هاد لاكتيفيتي كتبين لنا بأن ماشي ضروري. إذا عندنا طريقة واحدة اللي صحيحة، واحد فيهم خطأ واحد فيهم صحيح. إذا شنو غنجاوبو على السؤال؟ دونك غادي نقولو ils n'ont pas suivi. علاش ils n'ont pas donc ils n'ont pas suivi la même méthode. إذا ما تبعوش نفس الطريق. ils n'ont pas suivi la même méthode. دونك هذا هو علاش ما لقاوش نفس لو ريزولتا. est-il possible qu'à la fois رضا et حمزة et raison؟ واش يمكن رضا وحمزة يكونوا بحال؟ بيان سور ممكن. وي. دونك جوابنا على هاد لا كيسيون غادي نقولوا وي. وي يمكن لهم يلقاو نفس النتيجة. فوقاش؟ سي il donne. إذا لاحظوا جيدا il donne la priorité. هذا مصطلح في الرياضيات très important. priorité إلا عطاو الأولوية ولا الأسبقية à la multiplication. إذا من هنا multiplication إلا عطاو الأولوية للضرب
اذا هنا شكون هو اللي على صواب؟ شكون اللي على صواب؟ بيان سور اللي عطى الاولويه للضرب. اذا شكون اللي على صواب؟ هو حمزه. اذا هذا هو اللي جوست، هذه العمليه نون جوست. علاش؟ لان الضرب لا مولتيبليكاسيون اي بريوريتير ديال على لا صوم. اذا دائما فاش تكون عندنا واحد الاكسبرسيون، شنو استفدنا من هذا ليكزيرسيس؟ بان فاش تكون عندنا اون اكسبرسيون ماتيماتيك الاولويه للضرب على الجمع والطرح، بشرط ما يكونوش لي بارونتيز. ما خصش يكونوا لي بارونتيز. الا حضروا لي بارونتيز غادي يكون عندنا كلام اخر. دونك دابا غنمشيو لا بارتي بي. اذا شنو اكتشفنا في لا بارتي ا؟ بان كاينه واحد لا بريوريتي لا بريوريتي هي هي الاسبقيه. لا بريوريتي الاسبقيه. اذا بور ايفيتي لو بروبليم سولفي ايسي، هذا المشكل هذا باش اللي وقع لينا في لا بارتي ا، لي ماتيماتيسيان قرروا ان بعض العمليات كتسبق بعض العمليات الاخرى. ماشي دائما، يعني الترتيب يعني مهم. هذا هو اللي خصنا نستافدو من لا بارتي ا، وهذا في غايه الاهميه في الرياضيات. دونك هذا الشيء غادي يخلينا باش نجيو نيفيكتيو هاد لي زوبيراسيون 4 غادي نعطيو لا بريوريتي. اذا لا بريوريتي لمن اذا كاين عندنا لا بريوريتي، ولكن اذا ما كانوش عندنا لي بارونتيز. اذا الاسبقيه لمن عندنا كاين عندنا الضرب وعندنا الطرح وعندنا بالمقابل القسمه والضرب. اذا الاولويه والاسبقيه للضرب، ثم بعد ذلك الجمع والطرح. هذا من جهه. ثم عندنا حاجه اخرى اللي ما تطرقوش ليها في هذا لابارتي ا، هو فاش كيتلقى عندنا فاش كيحضر عندنا الضرب او القسمه مع الجمع والطرح، كنسبقوا من الضرب والقسمه. ولكن بعض المرات كتكون عندنا كيتلقى لنا الضرب والقسمه في واحد ليكسبرسيون. اذا هنا مناش غنسبقوا؟ اذا كنستعملوا طريقه من اليسار الى اليمين، يعني دو غوش ا دروات. اذا هادشي اللي غادي نطبقوا في هاد الربعه لي زوبيراسيون. اذا غادي نبداو بلا بروميير اوبيراسيون. اذا دابا عندنا لا بروميير اوبيراسيون اللي هي 8,1 ديفيزي بار 9 ملتيبليي بار 3. اذا هنا شنو حضر ليا؟ حضرات ليا القسمه مع الضرب. اذا القسمه مع الضرب قلنا غادي نستعملوا لا ميثود دو دروات دو غوش ا دروات، يعني غنمشي في هذا الاتجاه. دابا التلميذ غادي يجي غيقسم هذه على هذه، والنتيجه غادي يضربها في 3. تلميذ اخر غادي يجي هنا غيضرب 9 في 3 وعاد غادي ياخذ هذا يقسمو. اذا هنا عندنا جوج احتمالات. الاحتمال الصحيح هو فاش كيتلقى ليا الضرب والقسمه دو دروات دو غوش ا دروات. اذا شنو خصني مناش خصني نسبق؟ خصني نسبق من القسمه وعاد نضرب. خصني اتجاه دائما دو غوش ا دروات. اذا 8 غادي نسبق بين هادو بجوج. اذا 8.9 8.1. اذا غنديرو هنا كالكولاتريس ماشي مشكل، لان حنا بغينا دابا نفهمو. دونك عندنا 8.1 غادي نقسموها على 9. شحال عطاتنا؟ 0.9. اذا 0.9 اللي هي النتيجه نتاع هاد لوبيراسيون غنضربها في 3. الا ضربتها في 3 غتعطيني 2.7. اذا هذه هي النتيجه الصحيحه. اما الا سبقنا من الضرب نضربو 9 في 3 27 ونديرو 8.1 على هذه غادي تعطينا نتيجه اخرى اللي هي خطا. هذه بريمير دي شوز. اذا فاش كيتلاقى الضرب والقسمه كنستعملوا لا ميثود دو غوش ا دروات. لوبيراسيون سيفونت عندنا 38 موان 7 فوا 4. تلقى ليا الطرح مع الضرب. انا هنا كنعرف بان لا بريوريتي من الاسبقيه للضرب. اذا هنا خصني نسبق من هاد لوبيراسيون. الا سبقنا من الطرح غادي نقولوا درنا الطريقه ديال الرضا، وبالتالي غادي نكونوا غلطنا. اذا هنا غتعطينا النتيجه 38 ناقص 7 في 4 28. اذا النتيجه النهائيه سي 10. دونك هكذا نجزنا الطريق بطريقه صحيحه. نشوفوا لوبيراسيون سيفون من لا بريوريتي. دونك عندنا 8 بلس 4 فوا 11. اذا الاسبقيه لمن الضرب، لان الضرب اقوى من الجمع والطرح. لا ملتيبليكاسيون
هي اللي عندها الاولويه فاش كتحضر مع القسم، مع الناقص والزائد او مع الجمع والطرح. اذا عندنا 8 بلس 4 فوا 11 44 وهنايا غادي تعطينا 52. دونك بالنسبه لوبيراسيون سويفونت عندي 16 16 موان 25 ديفيزي بار 5. اذا الاسبقيه من لا ديفيزيون، لان لا ديفيزيون بحال الضرب. فاش كنتكلموا على لا ديفيزيون سي لا ميم شوز كو لا ملتيبليكاسيون، وفاش كنتكلموا على البلوس بحال الموا. ولكن فين كيوقع لي الاشكال فاش كيتلاقى بحال العمليه الاولى فاش يتلاقى لي القسمه والضرب، اذا كنستعمل لا ميثود دو غوش ادروات. وكذلك فاش يتلاقى لي الطرح مع الجمع دو غوش ادروات. اذا هنايا غادي نديرو 16 موان 25 sur 5 est égal à 5. 16 moins 5 est égal à 11. Donc le résultat الصحيح هو هذا. ولكن التلاميذ الا ما فهموش لا بريوريتي بطبيعه الحال غادي يرتكبوا عده اخطاء. الخلاصه هو فاش ديال هذا الشيء اللي شفنا. اذا عندنا اون اكسبرسيون ماتيماتيك، هاد واحد ليكسبرسيون، واحد التعبير رياضي تلقى ليا فيه الزائد والناقص. اذا شنو العمليه اللي غنطبق؟ دو غوش ادروات، يعني غنبقى كنحسب غادي من لا غوش لدروات حتى نكمل. واحد الاوبيراسيون تلقات ليا الزائد والناقص وفيها قسمه. اذا الاولويه القسمه لان هي اقوى، عندها لا بريوريتي. ومن بعد غنمشي دو غوش ادروات. عندي واحد ليكسبرسيون تلقات ليا فيها الضرب والقسمه، اذا دو غوش ادروات. الا عندي واحد ليكسبرسيون فيها الزائد والناقص والضرب، اذا الاولويه للضرب. وفاش نكمل من الضرب غادي نمشي دو غوش ادروات. اذا هذه هي الخلاصه ديال هاد لاكتيفيتي نيميرو 1. دونك غادي ندوزو لاكتيفيتي نيميرو 2. هاد لاكتيفيتي هادي عندنا هادوك لي زيكسبرسيون لي زونشينمون اللي شفنا قبل لحظات غادي يحضروا فيهم لي بارونتيز. علاش هما خلاو لي بارونتيز؟ لان الاولويه لي بارونتيز. اذا داكشي اللي شفنا قبل هاد لي زوبيراسيون الا حضروا لي بارونتيز فالاولويه دائما لا بريوريتي لي بارونتيز. اذا دابا انا ما غاديش نخدم هادو بربعه، غادي ناخذوا ناخذوا الدي وغادي نطبقوا فيها لا بريوريتي. اذا عندي دي تساوي دي ايت ايكال، دونك عندنا دي ايت ايكال 19 موان 9,2 فوا 4 plus 13,3 multiplié par 1,4 moins 1. اذا هنايا سي ان انشينمون. اذا هنا التلميذ غادي يحير واش غادي نستعمل دو غوش ادروات، واش غنبدا غادي كنحسب دو غوش ادروات، واش غادي نسبق الضرب كما شفنا في ليكتيفيتي نيميرو 1، او لا غنسبق من الاقواس. بيان سور اون فا كومونسي بار لي بارونتيز. الاولويه لي بارونتيز هادي اون بروميي ليو. من بعد غادي نحسب هادي، جو في كالكولي هاد ليكسبرسيون هادي، ومن بعد غادي نطبق لا بريوريتي لاياش الضرب. ديك الساعه غتجي لا بريوريتي للضرب. ما ندير حتى شي حاجه بالنسبه لهاد الشيء. نبدا خصني نحيد لي بارونتيز. اذا بروميير دي شوز هو جو في اليميني لي بارونتيز. دونك هنا غادي نعاود نكتب هاد الشيء كوميلي كما هو زائد 13,3 ملتيبلي، وغادي نحسب هادي ونحط الريزولتا هنا. اذا 1,4 الا نقصناها منها واحد كتعطينا 0,4. اذا دابا ما بقاوش لي بارونتيز. شنو غادي نطبق؟ غادي نطبق الاولويه لا ملتيبليكاسيون. دونك هادو بجوج غادي نحسبهم كلهم. هادي غادي نخرج لو ريزولتا ديالها، وهادي غادي نخرج الريزولتا نتاعها، ونشوف شنو نطبق من بعد. دونك عندنا 9,2 الا ضربناها في 4، دونك غنديرو عمليه حسابيه 9,2. احنا دابا المهم هو لا بريوريتي ملتيبليي بار 4 كتعطينا 36,8. اذا 19 من بعد 36,8 بلس عندنا 13,3 ملتيبليي بار 13,3 ملتيبليي بار 0,4 كتعطينا 5,32. اذا دابا تخلصنا من الاقواس، من لي بارونتيز، تخلصنا دابا من الضرب والقسمه. دابا شنو غادي نستعملو؟
بقى لينا الزائد والناقص. اذا هنايا قلنا الا تلاقاو ليا لي بلوس اي لي موان شنو غنستعمل؟ دو غوش ادروات. اذا غادي نمشي كنحسب دو غوش ادروات. ماذا تعني دو غوش ادروات؟ يعني العمليه لوبيراسيون الاولى اللي عندي لا غوش نسبق منها ونخلي العمليه الاخرى ابخي. هنايا 5 فيرغول اكسكوزي موا 5,32. اذا دابا غندير 19 موان 36,8. ولكن هنا وقع لي اشكال. هنا عندي واحد البروبليم ديال انه ما يمكن ليش نحسب هذه، لاننا حنا في السنه الاولى اعدادي ما عندناش نطرحوا عدد صغير من عدد كبير، وللاسف هنا غادي نوقفوا. نورمالمون هذا العدد خصو يكون كبير باش نطرحوا منه هادو ومن بعد نزيدوا هادو. دونك للاسف هاد لوبيراسيون ما غاديش تكتمل لان فيها مفاهيم ما عندناش في هاد السنه هادي. اذا هنا اللي حط هاد لوبيراسيون ما خططش مزيان. هاد لوبيراسيون التخطيط ديالها خطا. اذا غادي نمشيو ندوزو لاكتيفيتي نيميرو 3. مازال غنديرو دي زيكزيرسيس باش نزيدو نفهمو لا بريوريتي. اذا لاكتيفيتي نيميرو 3 كتحدث على لا ديستريبيتيفيتي. En exprimant de deux façons différentes l'aire du rectangle ACDF, montrer que. Donc فينا هو ACDF. إذا باش نحسبوا المساحة نتاع هاد ACDF عندنا جوج ديال لي ميثود. دونك عندنا جوج لي ميثود. إما غادي نحسبها عندي A plus B. إذا لا بروميير ميثود. دونك عندنا لا بروميير ميثود وعندنا لا دوزيام ميثود. دونك بالنسبة لا بروميير ميثود عندنا لا لونغور هي A plus B. إذا S تساوي S c'est égal A plus B multiplié par 4. هذه لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود غادي نعتبرو هذا سي ان ريكتونغل وهذا سي ان كاري. إذا هنا أو لا سي ان ريكتونغل حتى هو. إلا بغينا نحسبو المساحة بطريقة أخرى غادي نجمع لا سيرفاس نتاع هذا مع لا سيرفاس نتاع هذا. لا سيرفاس نتاع A B E F كتعطينا ك فوا A بلس لا سيرفاس نتاع هذا غتعطينا ك فوا B. ومن هنا شنو نقدروا نقولوا على هادو بجوج؟ اذا هذه كتساوي هذه. علاش؟ لان عندنا نفس المساحه، ما يمكنش هاد المساحه تكون مختلفه. حسبنا بجوج طرق. اذا وبالتالي عندنا ك فوا A فوا بلس B هنا الضرب est égal à K fois A plus K fois B. هاد العملية كنسميوها لا ديستريبيتيفيتي، التوزيعية. يعني إلا كانت عندي هذه في الرياضيات نقدر نحولها لهذه، وإلا كانت عندي هذه نقدر نحولها لهذه. كذلك بالنسبة للموا، وإحنا ما غاديش نديرو الموا هما عطاونا ليكزومبل هنا. دونك كذلك إلا كانت عندي K fois A moins B est égal K fois A moins K fois B، سواء كان زائد أو كان ناقص. إذا التوزيعية ديال الضرب على الجمع والطرح. إذا من هنا غنمشيو لا كيسيون سي. transformer les expressions pour que tu puisses les calculer mentalement. إذا هنا باش نحسبوا هاد جوج ديال لي زيكسبرسيون بطريقة سريعة غنستعملوا لا ديستريبيتيفيتي. يعني شنو عندي دابا؟ عندي هادي وهادي وخصني نرجعهم هكا وباش يسهلوا عليا في الحساب. هادشي اللي غادي نديرو وغنختمو به هاد الحصة. إذا غناخدو A. إذا عندي A est égal, donc A est égal 79 fois 15 plus 79 fois 5. إذا شنو نقدر ندير؟ K اللي عندي هنايا هو هذا هو K. إذا هاد لو K غادي نخرجو خارج الأقواس. إذا ونستعمل العملية العكسية ديال لا ديستريبيتيفيتي غتعطيني 15 بلس 5. دابا لاحظوا غادي نحسب بسهولة. إذا غتعطيني 79 مضروبة ملتيبليي باغ 20. هنا دابا غادي نحسب مونطالمون. جوج مضروبة في 9 كتعطيني 18. غادي نحتفظ بواحد. جوج في 7 14 والواحد 15 ونزيد صفر. إذا جي كالكولي سون فيغ دي زيرور. دابا العملية الأخرى نو ميم شوز. دونك B est égal 5,8 fois 109 moins 5,8 fois 9. إذا كنشوف بأن هاد
5,8 نقدر نخرجها خارج الأقواس. إذا 5,8 109 موان 9 إذا غتعطيني 5,8. هنايا غتعطيني 100 100 إذا غتعطينا 580. إذا سهلت العملية. إذا العملية كتحسب بهذه الطريقة أفضل من هذه الطريقة. إذا كون جينا نحسبوها بهذه الطريقة تجينا أصعب. إذا وبالتالي لا ديستريبيتيفيتي شي مرات كتسهل لينا الحساب وكتخلينا نحسبو مونطالمون. إذا هادشي اللي غادي نشوفوه خلال لي زيكزيرسيس في حصص قادمة، وإلى اللقاء.